هاد العالم اللي حنا عايشين فيه راه ما ولاش هكا من فراغ. بالعكس، راه مر بالعديد من الأحداث التاريخية اللي غيرت المجرى العام ديال الكرة الأرضية. ومن ضمن هاد الأحداث هادي كنلقاو الثورة الصناعية، واللي هي الموضوع ديال هاد الفيديو هذا. وكيف العادة لمعرفة التفاصيل فما عليك غير تكمل الفيديو. بسم الله، نبدأ. بعدا خاصنا نعرفو جوج ديال الحوايج اللي أساسيين، واللي هما: شنو هي الثورة الصناعية، يعني التعريف ديالها، وكيفاش كان العالم الرأسمالي عموما قبل هاد الثورة هادي. أول حاجة واللي هي التعريف، يعني شنو كنقصدو بالثورة الصناعية؟ الثورة الصناعية ببساطة هي داك الانقلاب الجذري واللي مس بالخصوص القطاع الصناعي في أوروبا خلال أواخر القرن 18 وصولا إلى القرن 19، واللي انطلقت الشرارة ديالو من إنجلترا وصولا إلى باقي دول غرب أوروبا وغيرها من دول العالم الرأسمالي بحال الولايات المتحدة الأمريكية. وهاد الثورة هادي جعلت أن الاقتصاد يتحول من اقتصاد قائم على الزراعة إلى اقتصاد قائم على الصناعة. ثاني حاجة اللي هي كيفاش كانت أوروبا الغربية والعالم الرأسمالي عموما قبل المجيء ديال هاد الثورة الصناعية هادي. ببساطة كانت أوروبا الغربية قبل الثورة الصناعية واحد المجتمع اللي زراعي، يعني مرتكز غير على الزراعة بوحديتها. وكان معظم الناس كيعيشوا عاف في الأرياف وكيخدموا في الزراعة طبعا، حيت هي اللي كان قائم عليها الاقتصاد كيف ما قلت. والصناعة كانت يلاه في المهد ديالها، يعني يلاه كانت مازال ما متطورش لواحد الحد اللي كبير. والمصانع كانت صغيرة والعدد ديالها قليل بزاف، بالإضافة لأنها أي أوروبا الغربية كانت واحد المجتمع اللي كيعاني من واحد الانقسام اللي كبير، حيث أنه كانوا جوج ديال الطبقات الاجتماعية. كانت طبقة صغيرة بزاف اللي هي طبقة النبلاء، وخا صغارين بزاف والعدد ديالهم قليل، هما اللي كانوا مسيطرين على معظم الأراضي ومعظم الثروات. وكاينه ايضا الطبقه ديال الفلاحين، وهادو اللي كانوا بيهم بزاف ولكن كانوا كيعيشوا الفقر المدقع والزلط، كانوا مزلوطين لاقصى درجه. وكانوا فلاحين طبعا كيف ما قلت، هما اللي كانوا كيخدموا في الاراضي ديال النبلاء. وكانوا طبعا النبلاء خلصوهم شي خلصات اللي ما كيكفيوش الادنى، ما كيكفيوش لتوفير ادنى متطلبات العيش الكريم. وهاد الطبقه هذه اللي قلت طبعا ديال الفلاحين هي اللي كانت كتشكل النسبه الاكبر. وايضا كانت اوروبا الغربيه مازال عايشه بواحد النمط اللي تقليدي، بحيث ان التكنولوجيا كانت مازال يعني بسيطه بزاف وما متطوراش. وكانوا معظم الالات مصوبين غير من الخشب ولا الحديد، بحال على سبيل المثال الطواحين اللي كانت كتستعمل باش يطحنوا بها الحبوب، بالاضافه لبعض الالات اليدويه اللي باقي لحد الان بحال الفاس مطرقه منشار وغيرها من الالات اللي بساطين بزاف وخاليين من اي تعقيدات. هكذا ببساطه كانت اوروبا الغربيه قبل ما جاء الثوره الصناعيه. ودابا من بعد ما عرفنا التعريف ديال الثورة الصناعية زائد كيفاش كان العالم الرأسمالي قبل منها، غادي ندوزو لأهم الإيجابيات اللي نجات على هاد الثورة هادي. أول حاجة واللي هي زيادة الإنتاج. بما أن الآلات دخلوا على الخط وما بقاتش غير اليد العاملة البشرية بوحديتها هي اللي مسؤولة على الإنتاج كيف ما كان في السابق، فراه طبيعي غادي توقع واحد الزيادة في الإنتاج اللي كبيرة، الشيء اللي غادي يتسبب في أن الأسعار غادي تنخفض بواحد الشكل اللي كبير، والانتاج غادي يتزاد بشكل كبير، وبالتالي المستويات المعيشيه ديال بنادم غادي تتحسن شي شويه وغادي تتطور على اللي كانت عليه في السابق قبل الثوره. ثاني حاجه واللي هي ظهور واحد الطبقه اجتماعيه جديده واللي هي الطبقه البرجوازيه. حيت كيف ما سبق وقلنا فراه المجتمع الاوروبي كان كينقسم لجوج ديال الطبقات الاجتماعيه اللي هما النبلاء، وهادو كانوا مسؤولين على كل شيء كيف ما قلت. كانت طبقه الفلاحين هادو اللي كانوا كيعيشوا الفقر وكانوا خدامين في الاراضي ديال النبلاء. ولكن خلال الثورة الصناعية بانت الطبقة المتوسطة أو البرجوازية، الطبقة البرجوازية، وبالتالي المجتمع ولا يكون من ثلاثة ديال الطبقات الاجتماعية عوض جوج. وهذا الشيء هذا غيكون عنده واحد التأثيرات إيجابية على الاقتصاد وحتى على الحالة الإنسانية ديال بنادم ديك الساعات. ثالث حاجة واللي هي ظهور تقنيات جداد. أدت الثورة الصناعية لأن العديد من الآلات جدادين بانوا، بحال مثلا المحرك البخاري، ولا غادي نرفق لكم الصور ديال كاع الآلات في الفيديو. المحرك البخاري هذا
كان هو أهم اختراع في الثورة الصناعية، بحيث أنه سمح بتشغيل الآلات في المصانع، الشيء اللي أدى لأن الإنتاج تزاد بواحد الشكل كبير. الآلة الثانية اللي هي ذات أهمية كبيرة واللي هي القاطرة البخارية. هاد القاطرة ديال البخارية كانت واحد الاختراع اللي مهم بزاف في الثورة الصناعية، بحيث أنها سمحات بنقل البضائع والأشخاص بواحد السرعة اللي كبر وكفاءة كبر وحسن من النقل التقليدي. السيارة هنا يكونوا بانوا هنا ديال البداية ديال ظهور الطوموبيلات اللي كنعرفوا حاليا. طبعا هم بداو بواحد الشكل اللي يعني بدائي. شوف الآن المستوى اللي وصلوا ليه في التقدم. ببساطة السيارات كانوا واحد الاختراع اللي جا لاحقا في الثورة الصناعية، ما جاش في الأول ديالها. وهذا الاختراع ديال السيارة هذا سمح للناس كيف ما كنعرفوا أنهم يسافروا لواحد المسافات اللي طوال وبواحد الشكل اللي سريع وبواحد الشكل اللي مريح، حسنا الطريقة التقليدية اللي كانت. الكهرباء هذا كان أهم اختراع من وجهة النظر ديالي، بحيث أنها كيف ما كتعرفوا راه ديك الساعات كانوا كيعيشوا كيضويو بواحد الطرق اللي تقليدية بزاف. ولكن فاش بانت الكهرباء يعني موراها بانوا بزاف ديال الحوايج اللي حسن، ووقعوا بزاف ديال التطورات اللي كبار. الاتصالات طبعا سمحات بان الناس يوليو كيتواصلوا بيناتهم من جميع انحاء العالم بواحد الشكل اللي سرع وبكفاءة اكثر من اللي كان في الاول. حيت يعني فاش ما كانوش الاتصالات كان بغيت تهضر مع بنادم يا اما غادي تصيفط ليه ميساج يوصلوا على شي 3 شهور. ميساج طبعا كنهضروا حنايا بالبارد طبعا سير فوقاش يوصلوا، او لا ان خاصك تمشي عنده باش توجه ليه رساله. لكن فاش بانوا الاتصالات سهلت القضيه وتقاربوا المسافات وما بقاوش هاد الصعوبات هادو كاع. طبعا الا لاحظتي واحد المساله مهمه هي ديال ان هاد الاحداث الالات الجداد اللي ظهروا في الثوره الصناعيه هما السبب في هادشي اللي كنعيشوا حنايا دابا. سو كما كانوا جاو هاد الالات هادو ديال المحرك البخاري، القاطره البخاريه، الطوموبيل، الكهرباء، الاتصالات وغيرها من الالات الاخرى، كون حنا ما غاديش نوصلوا للمستوى اللي حنايا عليه دابا. كان ليها واحد الدور اللي كبير على الثوره الصناعيه هذه. وطبعا رغم هاد الجوانب الايجابيه هادو الثوره الصناعيه، الا انها وكيف ما اي حاجه عندها واحد الجوانب اللي سلبيه، واللي نقدروا نذكر منها على سبيل المثال التلوث البيئي. وهذه هي اهم جانب سلبي، حيث ان الثوره الصناعيه ادت لان الهواء غادي يتلوث بالادخنه اللي بداو يطلعوا، والبخار، القاطرات البخاريه اللي كانوا كيخدموا الدخان ديال الفحم الى اخره من المواد المضره. وحتى الغابات بداو كيتدمروا، يعني البيئه تضررت بواحد الشكل اللي كبير. المشاكل الاجتماعيه، الثوره الصناعيه ادت لنا لظهور بزاف ديال المشاكل الاجتماعيه جديده، بحال ان الفقر والبطاله والهجره، حيت ان بنادم بدا كيهاجر من القرى نحو المدن. هنا غادي يوقع واحد الاكتظاظ كبير في وسط المدن، يعني ما بقاتش كتساعد ديك الناس كاملين اللي فيها. هنا ديك الناس هذوك اللي عاد جاو من البوادي غادي يلتجؤوا للحل ديال انهم بداو يبنيو بحال اللي كنقولوا حنايا دابا عليهم ديور الصفيح بحال هكذاك. وطبعا بدك الديور هذوك تيكونوا ما كيتوفروش على ادنى متطلبات العيش الكريم، لدرجه ان حتى مياه الصرف الصحي ما كانتش عندهم، لا سراج لا والو. كانت طامه اجتماعيه. ايضا كاين الاستغلال العمالي، حيث ان المصانع كانوا كيستغلوا العمال ديالهم. الارباب ديال المصانع كانوا كيستغلوا العمال اللي عندهم تما، بحيث انهم كانوا كيجعلوهم يخدموا لساعات طوال بزاف وبأجور زاهده بزاف، يعني بأجور ضعاف، بحال اللي كانوا النبلاء كيديروا مع الفلاحين. ايضا عندنا سوء التغذيه، بحيث ان العمال في المصانع كانوا كيتعرضوا لسوء التغذيه، بحيث انهم ما كانش عندهم لا الوقت باش ياكلوا لا الفلوس باش انهم يشريو واحد الطعام اللي صحي. وايضا الامراض والاوبئه، كان العمال في المصانع كيتعرضوا لبزاف ديال الامراض، حيت كانت المصانع اماكن ما منظفاش وغير صحيه، بالاضافه لان المواد اللي كانوا كيخدموا بها ايضا كانت مواد سامه. سوف وقعت الطامه هذه ديال الامراض، يعني بانوا بزاف ديال الامراض بسبب هاد الثوره الصناعيه هذه. ولكن الا جينا نشوفوها من واحد الجانب واحد اخر غادي نلقاو بلي راه الفوائد ديالها اكثر من المساوئ ديالها، لانه كيف ما قلت لولا هاد الثوره هادي كون حنا ما نوصلوش لهاد الشيء هذا اللي عايشينه حنايا دابا. وحاجه اخرى هي ان الثوره الصناعيه هذه
كانت واحد الحدث اللي جوهري في الصغار ديال العالم، بحيث أنها كان ليها تأثير كبير على جميع جوانب الحياة. واللي طبعا كيف ما قلت واللي نعاود نقول باقيين كنعيشوا الآثار ديالها الإيجابية منها وحتى السلبية حتى ليومنا هذا. الفيديو لحد اللي كيتسالى، كنتمنى يكون فاتكم ولو بشي معلومة بسيطة. كنحاول نشرح بالدارجة ونبسط المصطلحات لأقصى درجة، زائد كنهضر بعفوية كيف ما كنقول ديما. وهذا ما كان، ودمتم سالمين.